السلام عليكم خوتي، نورتونا في قناة ام هشام للاعلانات العقارية. جبنا لكم شقة تحت الطلب، سنة الجديدة خوتي، 62 متر. الاصلاح ديالها زوين، مهوية مشمسة، كتكون لينا من المطبخ وصالون و séjour وجوج ديال الغرف وحمام مرحاض اكرمكم الله، زائد دوش كما قلت لكم، وجوج ديال الغرف وصاله كبيرة ما شاء الله اللهم بارك. شقه هائلة، الاصلاح ديالها زوين، الصباغه ديالها رائعة ما شاء الله اللهم بارك. كما كتشوفوا المطبخ ديال المطبخ والاصلاح، ملي كتدخلوا مع الباب كتلقاو على يديكم اليسار اول حاجة هي المطبخ، وكاينه هاد ال séjour ما شاء الله اللهم بارك. شوفوا ما شاء الله هاد جوج ديال الحوفه والطابله، وكاين الصالون تبارك الله. شوفوا الاصلاح ما شاء الله اللهم بارك شحال زوين. شقه ممتازة خوتي، صاحب الشقة كيطلب فيها 47 مليون ونص، محفظة، جات في الطابق الثالث. شوفوا تبارك الله المرحاض، شوفوا هاد البلاكار كي جا في المرحاض اكرمكم الله واعزكم، جا زوين البلاكار في هاد القنيته في المرحاض، هاز مواد تنظيف. شوفوا حتى الاصلاح راه كاين، يعني ما شاء الله. الحمام الدوش كما كنقولوا ما شاء الله اللهم بارك، الاصلاح ديالو زوين، جليج حتى الفوق اللهم بارك. وكاينه الغرفة الاولى دايرينها هما جليسه صالون. شوفوا ما شاء الله الكاب الصباغه، كاين هذا البالكون شوفوا ما شاء الله اللهم بارك، يعني ما شاء الله دايرين فيه جليسه حتى هو. الشقة زوينة ما فيها ما يتعب، محفظة، جات في الطابق الثالث ما شاء الله زوينة، الاصلاح ديالها زوين، موقع مطلوب كما قلت لكم. كاين بزاف اللي كيبغيو الناس جديدة. جات في الصفا 4. كنأكد عليكم بان صاحب الشقة كيطلب فيها 47 مليون ونص. اللي عجباتو يتواصل مباشرة عبر الرقم اللي نخليه لكم في صندوق الوصف. شوفوا اخوتي البيت النعاس حمقني البلاكار، شوفوا البلاكار اخوتي الفوق لتحت الفوق ماريو ما شاء الله. ونأكد عليكم راها مشمشه مضويه. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد فضلا منكم، وخليتكم على خير وفيديو قادم باذن الله.